في سؤال انطرح كثير، هو كيف ميكاسا سمعت ايرين وهي مين من رعايا يومير؟ للأسف هذا المفهوم خاطئ وبشرح لكم. في عرقين مختلفة من الإلديان اللي هم العرق الكبير والعرق الصغير. العرق الكبير وهم اللي يتحولون العمالقة، وهذا له قسمين. القسم الأول الدم الملكي وهم سلالة البنات الثلاثة سينا وروز وماريا، والقسم الثاني الإلديان العاديين وهم سلالة الناس اللي شربوا دم يومير من الأواني. القسم الثاني العرق الصغير هم اللي ما يتحولون العمالقة ولا يتأثرون بمحو الذكريات، ومنقسمين القسمين. القسم الأول الآسيويين وهم عاشوا في إلديا بدعوة من الملك وهم من خارج الجزيرة، يعني مهم من رعايا يومير. القسم الثاني هم الأكرمن وهم نفس الإلديان العاديين ولكن معدلين وراثيا من يومير المؤسسة، وهم المشروع الثاني بعد العمالقة. عدلتهم يومير وعطتهم القوة عشان يحمون العائلة الملكية، لذلك هم يعتبرون من رعايا يومير لأن عندهم دماء الإلديان، لكن ما يتحولون العمالقة لأنهم بحد ذاتهم قوة مستقلة، مو لأن ما عندهم دم إلديان زي ما يظن البعض. عشان كذا ميكاسا سمعت إيرين لأن أبوها أكرمن وأمها من العائلة الشرقية. في الحلقة الخامسة من هجوم العمالقة شفنا فلاش باك لقاء هستوريا وفريدا، وكان إضافة غريبة بحيث ما كان لهم علاقة أصلا، ولكن قبل شهرين تكلمت عن علاقة الكتاب هذا بيومير المؤسسة، وهذه الحلقة تأكد كلامي. الكتاب اللي بيد فريدة مو من مارلي ولا من إلديان، هو من العائلة الملكية، يعني الكتاب حقيقي. سميته كتاب النبوات لأن كل اللي في الكتاب يتحقق. عشان نفهم الكتاب لازم نقسم المشهد قسمين. القسم الأول لما كان الكتاب بيد فريدة، وهذا يعني أي شيء تشوفه مقترن بكلام فريدة. والقسم الثاني وقت ما يكون الكتاب على الأرض، يعني هذا يكفي اللي تشوفه أنت. أول مشهد هو صورة يومير والشيطان، ولكن فريدة هنا تقول أن هذه الفتاة تحب مساعدة الناس، يعني هنا يومير هي اللي تعطي ما هي اللي تاخذ. وهذا المشهد معاكس لهذا المشهد، يعني الشيء اللي أخذته من الشيطان صاحب العقد راح تعطيه لهذا الشيطان. هذا الشيطان ماسك بيده فانوس مضيء، يعني اللقاء كان بالليل ولابس ملابس سوداء، واللبس الأسود هو لبس إيرين داخل المسارات، لأن إيرين قبل يدخل المسارات ما كان لابس أسود، وهذا يعني أن الشيطان الأسود هو إيرين وبيلتقي فيها بالليل يعني داخل المسارات. والنبوة تقول أن يومير بتعطي قوتها لإيرين، وفعلا في آخر الحلقة يومير عطت الإيرين أصل الحياة. وتحول إيرين ما كان على شكل العملاق المؤسس مثل ما توقع الناس، تحول إيرين كان على شكل أصل الحياة. ولازم تعرفون أن أصل العمالقة متعلق بشيطان العقد، لأن يومير ما دخلت بالصدفة للشجرة واخذت القوة. عقد الشيطان هو السبب في وجود القوة ووجود ال2000 عام. وإذا تبي تعرف أكثر عن عقد الشيطان وباقي مشاهد كتاب النبوات بتلقون قناتي بالبايو، شرحت فيها كل شيء عن المانجا وعن المشاهد اللي مي مفهومة، وشرحت السبب الحقيقي لوجود ميكاسا وآرمن من المانجا المدرسية بذكريات إيرين، لأن الموضوع صار فيه لخبطة كثيرة، اللي قال أنها أبدأ من الاستديو واللي قال أنها عوالم متوازية، ولكن هذا كله غير صحيح.